السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على داكشي اللي كيهم الدخول المدرسي المقبل 2025 2026 والجديد اللي غادي يكون السنة المقبلة بخصوص الالتحاق ديال التلاميذ وديال كل مستوى على حده. غادي نهضروا على المادة 5 من المقرر الوزاري الخاص بتنظيم السنة الدراسية 2025 2026 اللي كيقول ان التلاميذ خاصهم يلتحقوا بالمؤسسات ديالهم وفق هاد التواريخ اللي غادي نقول لكم دابا. وللتذكير ان déjà كانوا الاساتذة في السنوات الفارطه كيسنيو نهار 3 والتلاميذ كيبداو الالتحاق بالمؤسسات نهار 4 5 6 الى غير ذلك. هاد السنة هادي غيكون اختلاف، الاساتذة والادارة وكل شيء غيلتحقوا نهار واحد، يعني نهار 1 شتنبر 2025 غيلتحقوا الاطر ديال الادارة وديال التعليم، الاساتذة كذلك في تاريخ واحد. من بعد كل مستوى غادي يكون عنده نهار بحال اللي وقع السنة الفارطه، يعني نهار 3 2 شتنبر 2025 غادي يلتحقوا التعليم الأولي بمستوييه والسنة الأولى والثانية من سلك التعليم الابتدائي، يعني التحضيري والثاني والروض غادي يدخلوا نهار 3، زائد السنة الأولى من سلك التعليم الثانوي الإعدادي 7، والجذع المشترك من سلك التعليم الثانوي التأهيلي والناس تاع ال cinquième. هادو كاملين غادي يدخلوا في تاريخ واحد، كل واحد غيمشي يلتحق بالمؤسسة ديالو، التحضيري والثاني والروض 7 وال cinquième. نهار الأربعاء 3 شتنبر 2025 غادي يلتحقوا السنة الثالثة والرابعة من سلك التعليم الابتدائي والسنة الثانية من سلك التعليم الثانوي الإعدادي والسنة الأولى بكالوريا من سلك التعليم الثانوي التأهيلي، يعني الناس ديال أولى باك والناس ديال الثامنة والتلاميذ اللي كيقراو في الثالث والرابع ابتدائي غادي يلتحقوا بالمؤسسات ديالهم في هذا التاريخ اللي هو الأربعاء 3 شتنبر 2025. وبالنسبة ليوم الخميس 4 شتنبر 2025 التلاميذ تاع الخامس والسادس ابتدائي، السنة الثالثة من سلك التعليم الثانوي الإعدادي الناس تاع ال quatrième، والسنة الثانية بكالوريا، يعني الناس اللي عندهم الباك هاد السنة هادي والتلاميذ اللي عندهم ال quatrième وكذلك التلاميذ اللي عندهم الخامس والسادس كلهم غيلتحقوا يوم الخميس. وبالنسبة للانطلاق الفعلي ديال الدراسة حسب المقرر الوزاري اللي كنقرا لكم فيه دابا، تنطلق الدراسة بشكل فعلي وإلزامي يوم الاثنين 8 شتنبر بالنسبة للتعليم الأولي وأسلاك التعليم الابتدائي والثانوي الإعدادي والثانوي التأهيلي، يعني سواء الابتدائي سواء ال collège سواء ال lycée كل شيء غيبدا الدراسة يوم 8 شتنبر 2025. هادو هما التواريخ المحددة ديال الدخول المدرسي المقبل. كنتمنى لكم التوفيق. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.